السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل وصفه من ايدين والدتي، طعمها حلو قوي، انا بحبها، ده طبق المفضل يعني عندنا الايام دي. سريع وسهل، وكمان عن تجربه طعمه حلو قوي وبيغير لما بيتعمل الريحه بتاعه البيت كله من كتر حلاوه وجمال طعمه. الصوص اللي بينزل من الفراخ بيبقى طعمها رهيب، غير ان هي كمان صحيه. قبل بس ما اقول الطريقه، يا ريت اللي ما عملش سبسكرايب يعمل ويفعل زر الجرس عشان يجيلكوا كل جديد بننزله. اول حاجه لازم يكون معانا كميه بصل كتير، حوالي 3 بصلات كبار متقطعين صغير. بعد كده بنحط عليهم نص معلقه من الفلفل الاسود، بعد كده نص معلقه من البابريكا، وكمان روزماري. ممكن نستخدم روزماري مجفف او لو عندنا فريش يبقى حاجه كويسه. بعد كده نص معلقه من الروزماري ومعلقه من الزعتر. الزعتر طبعا مع الفراخ بيبقى بيدي كده نكهه حلوه قوي. ونص معلقه من البهارات المشكله، وكمان نص معلقه من الثوم المفروم. معلقتين من زيت الزيتون او اي زيت عندكم، زيت ذره، اي زيت تحبوا تستخدموه. ومعلقه صغيره من الخل. وكمان بنحط دبس الرمان، بيدي نكهة جميلة جدا. معلقتين من دبس الرمان، معلقتين صغيرين يعني معلقة كبيرة. وكمان الملح على حسب الذوق الشخصي، لكن معلقة ملح بتبقى مناسبة جدا. كمان معلقة كاتشب. هي دي التتبيلة بتاعتنا، احنا بنتبل البصل الاول وبعد كده نبدأ نحطه على بقية المكونات اللي عندنا. نبدأ بقى ان احنا نعمل ميكس كويس قوي من الحاجات دي. عندنا هنا بقى الصينيه اللي هتدخل معانا الفرن، حطينا عليها ورق فويل، وبعد كده اللي هي الورق الزبده، لان ممكن الورق الفويل ما يبقاش صحي فبغلفه بورق زبده. بنزل بعد كده بالفراخ بتاعي، هي هنا منزوعه الجلد، حابين تحطوا جلد الفراخ مفيش مشكله، احنا بس عشان بنحاول نخلي الوجبه صحيه الى اكبر قدر ممكن. بعد كده باخد نص الكمية بتاعة البصل، ببدأ ان انا انزل بيها على الفراخ بتاعتي، سواء وراك عندكم صدور فراخ ممكن برضو تستخدموها. هي الوصفة دي عموما جميلة جدا في الفراخ، ايا كان بتستخدموا الوراك او صدور. هبدأ بقى ان انا ادخل البصل كده، كل ما البصل يبقى كتير كل ما النتيجة تبدأ تكون افضل. عندي هنا جزر وكوسة متقطعين زي ما انتوا شايفين كده بالحجم ده. هبدأ ان انا انزل عليه بقية البصل، وابدأ ان انا ادخله كده شوية مع الخضار بتاعي كده عشان يطعم بالتوابل اللي احنا ضفناها مع البصل. ثم هبدأ بقى ان انا احط الخضار بتاعي مع الفراخ. عايزه اقول لكم دي اكله ماما المفضله، بنحبها جدا، يعني حاجه كده من الاخر ما شاء الله، هتعجبكم قوي لما تجربوها. زي ما انتوا شايفين كده نعمل ميكس بقى لكل الجمال ده، حتى اللون اصلا ما شاء الله بيشهي. لو عايزين تحطوا بطاطس حطوها، لكن عشان صحيه بنحاول ان احنا نقلل من البطاطس شويه عشان نشويات. زي ما انتوا شايفين كده هنبدا بقى ان احنا نغطيها بورق فويل من على الوش، وادخلها على فرن 200 درجة، من 200 ل 220 الماكسيمم عندكم شغلوه، بتقعد حوالي ساعة. بنشيل على اخر 10 دقايق الفويل ونفتح الشواية عليها عشان تاخد لون. ممكن ساعتها ندهنها بشوية كاتشب صغيرين، ودمتم على كده بكل سهولة. الأكلة دي رائعة، هتعجبكم قوي لما تجربوها. دي كانت وصفتنا النهاردة، سريعة وخفيفة، للمستعجلين تقدروا تعملوها وهتاخدوا احسن نتيجة ان شاء الله. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب لو اول مرة تشوفونا، وتعملوا لايك للفيديو عشان بيرفع الفيديو. واشوفكم في فيديوهات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.